السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ بخير لاباس شويه منيا. هادي واحد الشيفرولي سباك ال اس، شعل على تشيك موتور. تا هي الموتور ديالها اس تاكس 2 16 في. هانت كتبقى تشيك موتور شاعله، سباك 2012. ندير دياغنوستيك شيفرولي. هي كدير الدخان شويه، الدخان بيض الصباح سورتو. دابا منين برد الحال كثر هذاك 2012. سباك ندخلو الموتور، هي 1 لتر. كود ديفو افيشي دي تي سي. هذا الديفو ديالها بي 0597. انا سيركوي دو كوموند دو شوفاج دو الترموستات اللي كيديرو في الريفولسيون موتور. هادي غالبا غادي تكون تيرموستا مكونسية اوفيرت. غنديبوزو الترموستا، خصنا نحيدو هذا الفلتر. هذا الترموستا هي هنايا، الترموستا هي نحاول نحيدها ونشوفو نريكيبريو الماء لونتيجين وغادي نرجعو نحلو هذا. نزيدو نحيدو هذا الفيش هذا ديالها ديال لاغ. خلينا نريكيبريو الماء. نحيدو هذا الكاس، هذا هو كاس زوين فيه كابل. نديرو هاد 3 البلونات هما ديال 10. ندير الفيكساسيون ديال الترموستا. الترموستا
ها هي إلا كتشوفوها، ها هي إلي كوانسي أوفير، ها هي محلولة، ها محلولة. المهم هذا هو الديفو ديالها، بي زيرو 597. المهم خصنا ندبر هاد الترموستا دابا ونبدلوها ونشوف. السلام عليكم الإخوان، ها هي الترموستا ديال هاديك الشيفرولي، غنركبوها إن شاء الله ونمسحو لي ديفو ونشوفو. يلا تبارك الله عليكم، غنبلاصيوها بعدا. السلام عليكم الإخوان، المهم هاد الترموستا جديدة، هادي كتجي كومبلي، ها هي القديمة كيراهم من وراها، شتي كالكير. نركبوها. المشكل اللي كتعطيه هادي كانت مكوانسية أوفير مفتوحة. سير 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 عمو. بخير الشيء اللي غادي نشكر منه هي مزيانه، هي الا كان لا عمري اللي هي غرام نسن. الإخوان البراد تشيك شعلة، ندخلو للشيفرولي. سيليكسيوني فيا موديل شيفرولي، هادي 2012. سويس بارك، هي الموتور. نركب مفيشي. نبدا سيركوي دو كوموند ونشوف هاد الترموستا اللي كيدير بروديسيون. من بعد بدلناها دابا نفاسيو لي ديفو. نفاسيو كود ديغور. وي سبريسيون كود ديفو نفيشي، نفيريفيو واش مبقاش شي ديفو. اوبان كود ديفو، ها البولا طفات.
هنا يديرو فرونسيسمون دو موتور. نفهمو لا كومبريسور باش تطلع. وصلت 92. نكسرو عليها دابا إلا هي كتنزل يعني الترموستة راه خدامة نورمال. هي نورمالمون هي كتنزل دابا يعني الترموستة راه انطلقات. هانت التمبيراتور كابتور 1 89 هي كبدات ل 72. هاهي تشيك انجن راه ما شعلاتش. نورمالمون هي كتشعل الا كانت بارده، حتى الا درتي الديبار وهي بارده كتشعل، كديكلونشي الكابتور دو سون تمبيراتور. هي عاوتاني كطلع 92 93. هادي تيتر د فيريفيكاسيون، كتدخل لي فالور ريال باش تشوف لا تمبيراتور ديال الترموستا واش خدامه ولا ما خداماش. هي الاخوان تبارك الله عليكم، الله يسخر صافي التمبيراتور راه مزيانه هي كتهبط. شكرا جزيلا لك سيدي محمد خجلي.